السلام عليكم اخوان، تحياتي لكم. اذا كيف ما شفتوا الموضوع ديال اليوم غنهضروا على فليو كربون، احسن فليو كربون من نيوكس. علاش هو احسن فليو كربون؟ ملي كنهضروا على احسن فليو كربون كنهضروا على احسن عقده او احسن ربطه لاتريس مع فليو كربون. هادشي كامل غنهضروا عليه ولكن باختصار باش ما نطولوش عليكم. بداية بغيت نشكر جميع الإخوان اللي كيساندونا دائما وكيحفزونا في كومونتيرات باش أننا نقدموا الجديد. هنا بغيت نشير واحد النقطة للإخوان اللي كيتفرجوا فيديوهات ديالنا دائما وما عاملين شي متابعة أو أبوني، كنتمنى أنهم يتابعونا في القناة باش يوصلهم الجديد ويحفزونا دائما أننا نقدموا الجديد. اذا غنشوفوا في هذا الفيديو هذا واحد كومبا مع واحد السمكه الدرعي، واللي صنعت الفارق في هذا الكومبا هذه هي فليو كربون نيوكس. هذا اللي خلانا اننا نعملوا فيديو على هذه الترقيعه هذه، زائد التجربه ديالنا مع هذا النوع ديال الخيط لمده سنه ونصف تقريبا. نيوكس قوه التحمل ديالو 14 كيلو، ولكن اذا عقدتيه كتستافد فقط من 8 كيلو. واي فليو كربون كيف ما هو غيكون اولا حتى السبيب عادي، ملي كتعقدو دائما كتستافد من نصف القوه ديالو. وهذا الامر اللي كيخلينا اننا نهضروا على احسن ربطه، واللي هي طبعا غادي تكون اف جي. علاش في الاف جي ما كتعقدش ليو كربون اولا حتى السبيب عادي، عكس ديال اولفرايت كتعقد فيه في ليو كربون، وهنا غتستافد فقط من نصف قوه التحمل. وهنايا بغيتكم تركزوا على داك 14 كيلو في النيوكس 0.33. هنا كتجبر الترقيعه ديال 45 47 ومواصلاشين هاد قوه التحمل. هنايا كتخليك انك تصيد ارق خيط، ولكن كتستافد من قوه التحمل اللي هي طالعه. يمكن صاحبك يصيد 40 وسين عندك قوه تحمل اكثر منه، زائد الافضليه اللي عندك في الخيط كتكون تقاوم الصخور اكثر، زائد انها ترونسبارو يعني فليو كربون كيمتاز بانه ما كيبانش في الماء الحوت. وهذه افضليه كتكون عندك زايده في الخيوط ذات الجوده عاليه. سيد خلينا الحجر، خلنا الحجر خلف الحجر غيقطع ورد الحال. يا سيبله بعد محسن يدك يا شديد. توشي من الخيط، وز الحوت وز الحوت شديه. معلم معلم الله يبارك. هانتينا با محسن، اجي اجي اخي محسن، شبارك معلم خاي محسن. هانت جويقه تبارك الله. حي حي هاد جويقه اللهم بارك. يا بلا عينينا كاع، بلا عينينا وكاليه. السيس الصناره اخي محسن، السيس كيضمن على ما خطف. واش دابا هادي في النظر ديالك عاد تفلت؟ شوف والو واش هادي عاد تفلت؟ شوف العطا هادي عاد تفلت. جباد مع راسك والله لا قسما المخطوفه عاد تضيع لك الحس وعاد تضيع لك تجيك. تبارك الله. خير قبايله تيقشعسوا مع موجه وبحال اللي تخيل هو دايرني. هانتينا علاش يا اخي محسن نعبروا في المترو ديالنا. هانتي الكراع ديالك الله يبارك. الجويق د 40 غرام هذا لاطريس 33 نيوكس، فليو كربون 33 نيوكس، لاطريس ديوكي يوكي دومو 16. تبارك الله.
هنايا غادي نرجعو اللقطة فاش ضرب عليا الحوت. هنا واحد الملاحظة مهمة، كنا عملنا فيديو ديال تفادي إضاعة الطعم، وهضرنا على هاد اللقطة بالضبط فاش كيضرب عليك الحوت، او بمعنى اخر فاش كيوقف لك اي حاجة وقفت لك يدك وانت كتجمع في اللور ديالك، باقي ما عرفتيش واش حوت، واش اللور وغال، واش حجرة، واش حوت، واش شني داكشي. كيف ما كتشوفوا واحد اللقطة وقفت يدي واحد تقريبا 2 ثواني، واحد اللحظة اي باش تأكد بانه حوت اللي ضرب عليك، عاد كترد فيه. ماشي اي حاجة وقفت لك يدك عاد ترد فيها، هذه هي اهم حاجة كتخليك انك تضيع الطعم ديالك. وهنايا كنقول للاخوان اللي باقي ما شافوش فيديو ديال تفادي اضاعة الطعم، يرجعوا للقناة ويشوفوا فيديو اللي كنا هضرنا فيه على هذا الموضوع هذا، لانه مهم ومهم بزاف. رخيه يا رعب محسن. اصحاب لي اولا حصه حقني ما زعرتش عرفتو. لا والو ما كتصفيش. هذيك ما كتصفيش. ايه تبارك الله. الله يزرع نهار. ايه يا العفريت بقيت كنحس به جايز مع الحجار، كنقول دابا يقطع، دابا خصني كونترولي الترقيعه ديالي على النص. عندك تسكي عليا شي واحد اخر يقطع من هايدا من شويه الحروشيه بحال غديت. هنا هادي شوف دابا اذا مشيت تصادي سايده الحوت غيقطع لي هنايا. شوف الخيط كيفاش منجور. شتي دابا اذا مشيت وصادي سايده يتسكي عليا حوت اخر غيقطع. دابا هاد الترقيعه كالات، ولكن ما تزيدش تحمل اكثر من هاي، خصها تبدل. دابا هنايا فين كينفعو جوج بوبينات بابا يا خي كامل منجور. هنايا عاود بابا ام حسين خيط كامل منجور، تخلي مع الحجار كامل منجور. ولكن هنايا الدور في اليوكربون ماركه مزيانه، كاين شي ماركه على قدك. كمشى الحوت ومشى الجيك ومشى كلشي. في اليوكربون ديال نيوكس 33 هذا، واخا 33 ولكن صحيح. لاطريس ديال يوكي دومو، موليني ديال ستيلا 5000، قصبه لابراكس، دايوا لابراكس 3 مترو، اكسيون 1456 الله يبارك. اذا هنا كنشوفوا الفارق اللي غيعملوا في اليوكربون او الترقيعه والاهميه ديالها في الصياده في الاماكن الصخريه. هنا كيف ما كنشوفوا الترقيعه كالس باش ما تقطعش الخيط، كان لاطريس حاده بهذه الطريقه في الحجر كانت مشات الحوته. هنايا كنشوف واحد المسافه بقات تقريبا لاطريس كيف ما كنشوفوا هنايا في الصوره. هنايا منجور كتزيد تطلع شويه كتجبر صافي، ها هو لاطريس، ها العقده فينيه صافي، ها كانت هذا لاطريس كان غيقطع الحوت. هنا اهميه ديال الترقيعه خصها تكون طويله، ولكن مع اخذ بعين الاعتبار الطول ديال القصبه. كل ما كانت القصبه طويله كل ما الترقيعه تكون طويل. قصبه 3 متر من الاحسن متر و20. كل ما زاد الطول ديال القصبه كنزيدو في الطول ديال الترقيعه باش كنسهلوا علينا في الكومبا مع الحوت. كتكون دائما انت عندك واحد الافونتاج لاطريس ما تحاديلكشي في الحجار. علاش قصبه 3 متر و20 ديال في اليوكربون يعني كافيها. باش دائما ملي كتجي تلونسي اللور العقده خاصها تكون خارجه على الحلقات ديال القصبه باش كتكون تشحيطه سهله. كيكونش يعني ديك العقده كتدخل في حلقات وكل تشحيطه كضرب لك ديك الحلقات. دائما العقده خاصها تكون خارجه على الحلقات ديال القصبه. طبعا كل ما تزاد الطول في القصبه كتزيد في الطول ديال الترقيعه. عقده ديال لاطريس مع فليوكربون دائما كتخليها خارجه على الحلقات ديال القصبه، هذا هو الاهم. اذا كانت عندك قصبه طويله ما فيها بس انك تطول الترقيعه شويه. يا بسم الله ما شاء الله اللهم بارك.
يا سحريش هادي ملي تكا عليا قاصح سحب لي العشي في الاول، من بعد مشى لينا الحجر. هنايا اللي كيعاونك الترقيعه تكون ماركه مزيان. عمل فليو كاربون ديال نيوكس، يوكي نيوكس سياغوار ديال 33، واخا كيحادي في الحجر كيقاوم. تكون شي ترقيعه عاديه كنمشي للحوت. هنايا هذا افونتاج صالح ديالي كيكون. هنايا شي حجر كيما عاد تشوفوا في الفيديو صعابي بحال الكوتشيات. كنعملها الطريقه كنمل جيجات هنا بواطه، كنعمرها جيجات وكنضربها في واحد الجيب عندي هنا. ها هو هما عندي واحد الجيب كابوتشا واللي لور كنخليهم هنا. بزاف كيتهربوا من هاد السيكان ديال الثوب اولا ديال الجلد. علاش كيبقاو مخطوفات في زكاس كيبقاو يوغلوا لهم مع هاد السلسله. هاد الصاك ما كاينش فيه هاد المشكله، حيت عنده بواطاس طوالين عاديين. شي هاد المسافه هادي بواطه طويله، اللور كيجي كامل غاطس. ملي كتشد عليه هاد الغطاء هذا هيدا كيجي الغطاء ملصق مع بواطه في زكا ما عندها فين تلصق نهائي. حتى الجيكاس كنعملهم هنا وكنشد عليهم كيف ما كتشوفوا. حتى الجيكاس مثلا بواطه وحده عامل فيها 4 5 جيجاس. كتعلقهم بهذه الطريقه هذه، كتعلقهم كتخليهم. علاش اللور قصير ما كتخليهش يطيح مساح، كتخليه معلق هنا. عاود الصامويه مثلا قصيره حتى هي كتخليها معلقه بهذه الطريقه هذه. اللي كنشد الصاك واخا في هذه الحاله الصاك واخا غنقلبوا بهذه الطريقه هذه على راسو غنرجعو، كيبقاو لي فيزكاز لي لور ديالي كيبقاو لي مفيكسين كيما عملتو. يعني ما كيترونش داكشي من داخل. ها غنفتح، ها هادي يجيك كاملين عندي هنايا. ها الصامويه هنايا، ها اللي يجيك السنانر ديالهم اللي كتنزلهم هنا وكتشد عليهم هاد البواطه هادي، كتشد عليهم هاد الطابه هادي صافي كتفراني عليهم كتحصرهم. الصاك جا مخدوم بهاد الطريقه. هما بالعين يعملوا بواطاس طالعين تن هنا فايتين السلسله باش عمر فيزكا ما كتوغل هنايا مع السلسله. دائما كتبقى بعيده على السلسله. عاد كتجي تقتلها هي اللي كتعمل لها الطابه هادي، اللي كتعمل لها الطابه صافي ما عندها فيزكا فين توغل نهائي. السبل كنضربو من هنا هاد الجيب. ها هو هذا كنعمرو بالسبل. حيح ها نقزو عليه سنحصلو والو. ها والله ما نعرف. هادي شي بياسه صغيره درياس تيتو. صامويه واحدة باش نرخيوه.
كيفاش كيتنفخ. هيدا ما غادي نتسلوش عليه. علاش انا شني غنعمل غنخليه ضروري غنرجعو. لا مشى وليدي. مشى وليدي. كيفاش؟ علاه؟ بارك الله. الدريعي اللهم بارك. هذا على الصامويه مربوط. لاطريس تحسكت لي جيت نشحط وهي الصامويه تمشي الساعه دمحا ديها يا اخي داعي. دابا عندي هاد لاطريس هنايا غنبدل بوبينه. لا ما نبقى نعقد هذا غنقد اف جي دابا هنايا ضيع الوقت. هذيك يكريك جيكا كانت محسك انا شحطت وهي تقطع معايا رقيقه بزاف. هذيك كتأدي في الحجار يسلم عليها صافي. خدمو بهادي. جمعوا لي يا اخي وصلوا بالانتي. ما شاء الله اللهم بارك.